الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. مباراة كانت صعيبة، حنا كنا موجودين لينا، كنا عارفين بأن المباراة غتكون صعيبة، ولكن الحمد لله غلبنا الماتش وخلينا نلقاكم في المغرب، وهذا هو المهم. وفرحنا الجمهور ديالنا وفرحنا الوالدين ديالنا، فرحنا المغرب ديالنا، وهذا هو اللي كان المهم، والحمد لله وصلنا ليه. كما كنقول ديما، الكوتش معايا على 25 لاعب، كلشي جاهز يبدا المباراة من الأول. هاد المرة بديت أنا، والحمد لله جبنا الرباح. سو كي كونت سي لو جروب، سي با كو ان كو اون بيرسون، حنا جروب، حنا فامي، والحمد لله هذا الجروب جاب اللقب وخلاه في المغرب، الحمد لله. بوكو دو فيغتي، بوكو دو جوا، سي جافي ا كور دو غاني كالكو شوز افيك مون بيي. جو بونس كو شي نو يافي ريان دو ميو. الحمد لله aujourd'hui on l'a fait avec chez nous devant le public, devant nos familles, alhamdoulillah. On savait qu'on avait de la qualité dans le groupe, qu'on avait une bonne sélection, mais ce qui fait la différence dans ces compétitions là, c'est d'avoir un groupe. Alhamdoulillah, là on a un bon groupe, on a des bons gars qui tout le monde travaillait pour tout le monde et aujourd'hui ça a marché. Alhamdoulillah, Allah كان معنا اليوم وربحنا وفرحنا المغرب كامله والجمهور كامل فرح معنا والحمد لله. البوبليك حنا عارف، البوبليك ديال المغرب عارف، دائما كيكون مع المغرب، مع اي فرقه ديما كتشوف التلفازه كنشوفوا الجمهور دائما كيكون مع الفرقه ومع المغرب، والحمد لله. الشيء اللي كنقول شجعونا مزيان، دائما كانوا معنا واليوم شفناهم مزيان، الحمد لله. الحمد لله، وي ار ذا بيست اوف افريكا. وي ار براود ذات وي كان بلاي فور موروكو، وي ديد ا جريت جوب. فيرست وي انجوي اوف ذيس نايت وذ ذا موروكو فانس، اند وي غانا سي افتر ان شاء الله.